مرحبا بكم في قناة اسأل العباقرة. اليوم سوف نتعرف على قصة حياة المخترع ألبرت أينشتاين، وكذلك سوف نتعرف أيضا على أهم اختراعاته. ألبرت أينشتاين من العلماء الذين أثروا بشكل لا مثيل له في مجالات كثيرة في الرياضيات والفيزياء، حيث قدم الكثير من الاختراعات التي غيرت حياتنا، وأدت إلى ظهور الفرضيات والقوانين في كل مجالات المعرفية. إذا لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. الآن سوف يعرفنا على نفسه. تفضل سيدي. أنا ألبرت أينشتاين، عالم من أصل ألماني، وولدت عام 1879 للميلاد، ولم أساعد فقط في اكتشاف الفرضيات والقوانين، وإنما ساعدت في اختراع آلات جعلت حياتنا أسهل مثل الحاسبة، كما أنني عملت على اختراع الثلاجة، وقد حصلت على الدكتوراه من خلال شرح الحركة البرونية في الفيزياء، وذلك من خلال حركة الجزيئيات في السائل بحيث تكون إما سائلة أو غازية. نشأت في بيت متوسط الحال حيث انتقلت إلى ميونخ وأنا في السنة الأولى. كان والدي صاحب مصنع كهروكيميائي ووالدتي تحب الموسيقى. تأخرت في البدء في النطق وكنت أدرس في مدار الكاثوليك. وكنت شخصية غريبة، أحب الانطواء والعزلة، ولا أقبل اللعب مع الأطفال، وكنت مدمنا على القراءة وكنت كثير الأسئلة والتأمل. شكرا لك سيدي. لن يتوقف عند هذا الحد، بل لديه ابتكارات كثيرا سوف أذكر أهم 10 منها. 1. درس الحركة البروانية، وقدم العديد من التنبؤات حول حركة الجسيمات الموزعة بصورة عشوائية في السائل. 2. وضع نظرية النسبية، تلك النظرية التي هزت العالم من الجانب العلمي. 3. اكتشف موجات الجاذبية التي لا يمكن رؤيتها، ولكن يستدل عليها من أثارها، التي تظهر أكثر ما تظهر عندما تتحرك الأجرام الهائلة في الفضاء بقوة. 4. نشر ورقة علمية عن نظرية النسبية الخاصة، كان عنوانها الإلكتروديناميك للأجسام المتحركة، وتناولت الورقة الزمان، والمكان، والكتلة، والطاقة. 5. أثبت أن موجات الضوء تستطيع أن تنتشر في الخلاء دون الحاجة لوجود وسط أو مجال، على خلاف الموجات الأخرى المعروفة التي تحتاج إلى وسط تنتشر فيه كالهواء أو الماء، وأن سرعة الضوء هي سرعة ثابتة وليست نسبية مع حركة المراقب. 6. توصل إلى المعادلة الفيزيائية حاصل ضرب الكتلة في مربع سرعة الضوء يساوي طاقته، والتي تعد من أشهر المعادلات في القرن العشرين، وتمثل إحدى نتائج نظرية النسبية الخاصة، وأدت تلك المعادلة إلى اكتشاف الطاقة النووية، واستغلت في صناعة القنبلة الذرية. 7. شرح تأثير ظاهرة الكهروضوئية بطريقة متكاملة مكنته من ربح جائزة نوبل في الفيزياء. 8. فسر ظاهرة طبيعية المكان والزمان. 9. فسر ظاهرة حركة الأجسام الفردية. 10. ساعدت الدراسات التي قامت بها أينشتاين والاكتشافات التي قدمها له في فهم بعض المفاهيم الأساسية للفيزياء. في الواقع، فإن مفهوم الكم ثورة في دراسة الفيزياء. أثبت في دراسة علمية له أن الكتلة النسبية مثل الزمن والمكان، وأنها مقدار متغير يتغير تبعا لحركة الجسم، وهو ما يعني أنه كلما ازدادت سرعة الجسم ازدادت كتلته. ولا تبدو هذه الفروق في السرعات الصغيرة المألوفة حولنا، ولهذا لا نلاحظها، ولكن في السرعات التي تقترب من سرعة الضوء، فإن الكتلة تصبح لا نهائية. والآن أشكر لكم حسن استماعكم. إذا استفدت من الفيديو لا تنسى المتابعة وتفعيل الجرس ليصلك جديدنا. والسلام عليكم، دمتم بخير.